لا يصلها again. آمنت بالله وملائكته لا يصلها وكتبه. إلا الأشقى Okay. ورسله كذب وتولى والقدر خيره الذي كذب وتولى من الله تعالى الذي كذب وتولى والبعث بعد الموت. Now read Kalma. Second. آمنت بالله كما هو بأسمائه أشهد أن محمدا وصفاته. Third one. وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان والحمد لله وتصديق بالقلب. لا إله آمنت بالله كما هو والله بأسمائه ولا حول وصفاته ولا قوة وقبلت جميع أحكامه العليم العظيم. See you in the next class. الله أعوذ بالله من الشيطان بأسمائه وصفاته بأسمائه بسم الله وصفاته. آمنت بالله كما هو بأسمائه آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته بأسمائه وصفاته.